السلام بنات، كثير لاباس عليكم؟ مزيانين؟ المهم دابا انا في العروبية وناعسين كاملين مفرشين في الارض، وغادي ندير مقلب فيهم الا انا مريضه وغادا نطيح وغاداش نشد راسي انا، حيت علاش ما جايانيش، حيت كاينه شي وحدين اخرين ما يبغيوش يتشدوا. انا نبغي نشد غير ابتسام ونجلاء، نحط التليفون ولكن ما غاداش نبين لهم. المهم راه متفقه انا ووصال غادي دير القران وانا غادا نطيح ونشوف ردة الفعل ديال. اصلا ابتسام اللي كتخاف هنا بزاف، كتخاف مني واحد الدرجة ما تخيلوهاش. وكنتمنى تشوفوا الفيديو راه غادي يعجبكم. غندير مقلب فيهم وغنشوف شكون اللي غيخاف بزاف، ولكن 100% تخاف ابتسام حيت هي اللي كتخاف من هادشي. كملوا الفيديو. تضحكي نطلب منك عليك. تضحكيش نجلاء. هربي. وين حمشي ديري؟ شنو صار؟ وي شنو صار؟ ويلي تتركني. نجلاء قلت لها طلقتي القرآن، نجلاء قلت لها طلقتي القرآن وحطيت التليفون.